اكثر شيء يعني في زعل؟ مرة ماما كانت مريضه، ما قدرت اشوفها فجمعتين، ما اجت اخذتني من المدرسه، فكنت مفكر انه امي نستني، ما بدها اياني. نطرت لثالث جمعه واجت طلت علي. طفل، ما اطفال.